السلام عليكم. يعافيك الله. ها نروح نتغدى؟ لا يا ابن حلال اي غدا. وقت الاخبار الله نقصر صوتك بس. اوكي. مساء الخير، أنا صهيب شراير وهذه أخبار الساعة. مو جوي. السلام عليكم ورحمة الله. بس هذه من اروع قنوات. اخبار غريبة جديدة. صدق قاعد بيني وبينك المذيع هذا وسيم بشكل مخيف. بيني وبينك احس يشبهني والله. كات دقيقة يا حبيبي، ما اشبهك. اوف طلع يسمعني. طبعا اسمعك اجروش، بس انت بتقعدين وتسمعني. طب يا حبيبي ايش فيك شخصنتها؟ هدي بس قرا لنا الاخبار. لا ماني قاعد، بطلنا. وش عندك؟ اوه هذا ملك الشخص انا طلع. طيب يلا اقرا الاخبار علشاني. لا شوف اسمع، اذا بتطول الموضوع ضغطة زر حول على القناة العربية مباشرة. لا خلاص امزح معاك الله يهديك. ما يجون الا بالعين الحمر صدقني. عجبتني كفوك الطيب. يلا يا جماعه رولينج 3 2 1 عطنا انتم. اهلا وسهلا فيكم يا اخوان جميعا في اقوى برنامج اخبار موجود على كوكب الارض. نبدا اخبارنا يا اخوان باقوى خبر موجود عندنا بحلقه اليوم. اخر فيديو نزلناه على قناتنا باليوتيوب كان ترند في كل الدول العربيه. للامانه اقوى من كذا خبر ما اتوقع نلقى. امزح معاكم يا اخوان بس حقيقي شكرا على كل الدعم اللي قاعدين تسوونه، وانتظروا الجاي. والله لا اعوضكم على الدعم اللي قاعدين تسوونه هذا، صبركم علي. والان من جد خلونا نبدا بالخبر الغريب الاول اللي عندنا بحلقه اليوم. في قرية يا اخوان اسمها كالاتشي. سمعتوا في القرية هذه من اول ولا لا؟ اما ما في احد يعرف القرية هذه، بيني وبينكم حتى انا ما اعرفها. القرية هذه حسب ما قرأت موجودة في كازاخستان، وفي كثير ناس كانوا ما يعرفون عن القرية هذه اي شيء، وحتى اسمها ما كانوا يعرفونه. ولكن بيوم وليلة صار حدث في هذه القرية خلى كل سكان العالم يعرفون هذه القرية بسبب الشيء الغريب اللي صار له. دايم وش اللي صاير يا عمي؟ تخيلوا معي يا اخوان ان سكان القرية هذه في عام 2010 فجأة وهم يتمشون في اي مكان في هذه القرية بوف يطيحون وينامون. كيف؟ تخيل انت قاعد تمشي بشكل عادي ما فيك اي شيء، فجأة بوف تطيح وتنام، وما تاخذ قيلولة والله تقول 5 دقائق 10 دقائق، لا كانت عادي تستمر لمدة اسبوع. وفترة النوم حسب ما قريت يقول لك كانت تتفاوت ما بين شخص وثاني، في ناس ينامون شوي يقومون، في ناس ينامون ايام، في ناس ينامون اسبوع، وما في اي احد كان يدري ايش السالفة. الغريب بالموضوع اكثر اخوان يقول لك اذا شفت واحد طايح ونايم بالشارع يمديك تكلمه ولكنه راح يرد عليك وعيونه مسكرة، وبمجرد ما انت تسكت يعني وما تكمل كلام وياه يرجع ينام مباشرة، كأنه يقول لك يا حبيبي لا تزعجني ابى اخذ قيلولة. اوكي الله يعطيك الصحة والعافية، بس كم مدة قيلولتك؟ لا حول الله لا تقروشني، يمكن اخذ قيلولة اسبوع بس. وفعلا يا اخوان الحادثة الغريبة هذه انتشرت بهذه القرية، والناس صاروا يخافون يطلعون من بيوتهم علشان ما يطيحون فجأة في اي مكان وينامون وما يصحون الا بعد اسبوع ولا حاجة، او يخافون انه لما يكونون هم نايمين يصير لهم شيء. تخيلوا يا اخوان كيف بدت القصة. اول واحد كيف نام بشكل مفاجئ، يقول لك في يوم هادي في ذاك الصباح مع زقزقة العصافير في عام 2010 كانت في واحدة جالسة تشتغل مع زميلاتها وجاء وقت استراحتهم، فقرروا انهم يطلعون ياخذون بريك ويشربون قهوة بشكل طبيعي ويسولفون كيف الشغل، شفتي حلقة توبزي نزلت امس يا اخي لا دم يا هذا جميل ووسيم وغني. المهم هم قاعدين يشربون قهوة، واحدة منهم طاحت، اللي حولها يا هو وش السالفة؟ البنت بدأت تتشخر نايمة. كيف نامت فجأة وهي قاعدة تشرب قهوة؟ أحد يسأل. ويقول لك في نفس هذا اليوم برضو في حالة ثانية، الواحد كان قاعد يتمشى كذا حال نفسه، وفجأة كذا مخه قال سلام عليكم، وقرر يوقف عن العمل وطاح صاحبنا ونام. وبعد كم يوم صحى من النوم وسألوه يا حبيبي ايش صار؟ ايش السالفة؟ قال لهم والله ما اذكر ولا شيء، بس كل اللي يعانيه الان صداع بشكل مزعج جدا بسبب النوم الطويلة هذه اللي نمتها. حسب ما قرأت يا اخوان ان عدد سكان هذه القرية 680، واللي صابتهم هذه الحالة 180 شخص تقريبا. ربع سكان القرية هذه كانوا يعانون من الحالة الغريبة هذه. طبعا يقول لكم تدهورت حالتهم الاقتصادية وقتها، ما في عمال يشتغلون، الكل نايم. تروح مثلا مطعم شاورما حبيبي اعطيني واحد شاورما، تلقى معلم الشاورما نايم عارف ما هو فضيلك. طبعا يقول لكم يا اخوان ان عدد الحالات في عام 2013 بعد 3 سنوات بدا ينخفض، ولكن رجع بقوه في عام 2014. وقتها سجلوا حالات نوم بشكل مفاجئ كثيره في المدارس والجامعات. فجاه المدرس وهو قاعد يشرح بالكلاس 1 زائد 1 يساوي
ومن بعد كذا اغلقوا المدارس هناك وعلقوها بشكل مؤقت. طبعا العلم والعلماء يعني وقتها كانوا يقولون انه الاشياء هذه قاعده تصير نتيجه المفاعلات القريبه اللي كانت حول هذه القريه اللي كانت تنتج وقتها اليورانيوم. طبعا ما تعرف ايش معنى كلمه يورانيوم صح؟ حتى انا ما الزبده المصيبه انه يوم راحوا يقيسون الاشعاعات هذه اللي كانت موجوده في هذيك القريه طلعت الاشعاعات طبيعيه ولا في اي مفاعل كان ياثر على كلام العلماء بالشيء اللي قاعد يصير هناك. الحقيقه الاطباء وقتها قالوا يا حبيبي الموضوع عندنا احنا ايش اطباء على الفاضي. سبب النوم المفاجئ هذا مرض وبائي. شلون؟ مرض وبائي منتشر في هذه القريه من الاخير. والله قاموا العلماء وقتها يسوون دراسه هل هو من جد مرض وبائي زي ما يقولون الدكاتره ولا لا. سووا الدراسه وطلع ما هو مرض وبائي ولا شيء. شلون؟ سكان القريه يا اخوان وقتها ضاعوا ما يعرفون ايش السبب الاصلي اللي كان قاعد يسبب كل هذه الحالات من النوم المفاجئ. في ناس بدأت تصدق انه القريه هذه مثلا استغفر الله ملعونه او مسحوره او فيها مس، والناس وقتها بدأوا يبيعون منازلهم محلاتهم. الرعب وقتها كان منتشر في هذه القريه وبينه وبينكم ما يلامون. وقتها الدوله يا اخوان لاحظت انه والله الاشاعات بدأت تنتشر بين الناس والناس قاعدين يخوفون بعض، فقالوا خلاص يعطيكم العافيه ما قصرتوا جميعا، كانت فتره حلوه قضيناها في هذه القريه، قفل القريه اطلعوا كلكم من هذه القريه وراح ننقلكم ان شاء الله يعني الى مكان جديد. يعطيكم العافيه، لا تنسون اللايك والاشتراك. وفعلا الدوله انقلوا كل السكان الى مكان او مدينه اخرى علشان ما تنتشر الشائعات وتمتد الى مدن ودول اخرى مجاوره. كان حلمي بيوم من الايام اقول دول مجاوره، الان حسيت اني من جد مقدم اخبار. المهم يا اخوان هذا كان نهايه خبرنا الاول. ما شاء الله الخبر هذا عباره عن حلقه كامله طولنا. اكتبوا لنا تفسيركم يا اخوان، يمكن في عالم قاعد يطالعنا الان يعطينا تفسير العلمي تحت للاشياء اللي قاعده تصير. الناس الى الان طبعا ما يعرفون وش صار بالضبط، والقريه هذه صاروا يسمونها الان حفره النوم. خبرنا الثاني يا جماعه الخير، هذول الناس كانوا قاعدين بالبيت دق الجرس عليهم فجاه في اخر الليل. فمن الطبيعي اول ما يدق عليك الجرس شو بتقول في البدايه؟ من وين هالحزه صحيح؟ بس بعدين ايش بتسوي؟ بتقوم تفتح الباب. تخيلوا يا اخوان انكم تفتحون الباب وتلاقون مين اللي مثلا عند الباب واللي دق الجرس؟ تيس. هلا وسهلا حبيبي، كيف حالك؟ وين بابا وماما؟ ايش مضيع؟ بس دقيقه تيس هذا غريب يا اخوان، وين اذانها؟ يب صاحب الفيديو يا اخوان قفل الباب مباشره قال حبيبي ايش ما بضيف التيس عندي داخل. طبعا التيس وقتها زعل شخصنها قال وين اداب الضيافه. فتدرون كيف والله اقعد اناظر في الباب لين ما اخليهم يخافون. يا ساتر يا عمي خلص ادخل، تدري كيف ادخل انا بطلع برا بس فكني. الخبر اللي عندنا الان يا جماعه الخير يعني ان شاء الله نقول انه مقلب ولا مو صدق ان شاء الله. الخبر يقول انه هذا الشاب في مصر يبغى يعبر عن حبه لخطيبته او زوجته والله ماني عارف. المهم تلقونه قال لها يا اخي ما تتصورين قديش انا احبك. تلقون زوجته وقتها قالت اثبت لي. فكر خوينا قال ايه كيف اثبت لها بطريقه مبتكره عن مدى حبي لها. شوف اي لا اسناني احس انها مو مهمه مره واقدر استغني عنها. لا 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 لا. وبالضبط قرر يخلع كل اسنانه ويهديها لزوجته او حبيبته عشان يبين لها قديش هو يحبها. لا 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 غلط مو كذا ورب الكعبه. اتمنى ان الموضوع طقطق يعني ما اتوقع انه خبر مجد صراحه، ودليل انه صوره الاسنان اللي هي موجوده منتشره بالانترنت. لو تكتب بس اسنان للبيع تلقى الصوره هذه. اتمنى عاد تطمنوني يا اخوان ان الخبر هذا فيك ما هو حقيقي تحت في الكومنتات، وخلونا نشوف الخبر الغريب اللي بعده. الخبر اللي عندنا الان يا جماعه الخير من كثر ما هو غريب احس ما ادري كيف انقل لكم اياه. شوفوا يا اخوان بقوله بسرعه ولاحظوا هل بتستوعبون اللي انا قلته ولا لا. اوكي. في شخص حط اخوه داخل شنطه سفر وقفل عليه الشنطه وحط رمز سري، بعدين نسى الرمز السري واخوه انحبس داخل شنطه السفر هذه. والله من جد ترى هذا الخبر يا اخوان. طبعا ما ادري ليش حط اخوه داخل الشنطه، ويوم حطه داخل الشنطه ليش حط رمز سري؟ ايش كانت نواياه الله اعلم. كان ناوي يتخلص من اخوه ما ادري. اوكي زي ما تشوفون يا اخوان هذه الشنطه اللي حبس فيها اخوه. طبعا اخوه يعني ما ادري كيف داخل بالصدق. شو تذكروا الرمز الظاهر هنا وقتها عارفين جا ايوه تذكرت الرمز دقيقه بس 0 1 2 5 4 2 1 0 0 2 4. يلا بسم الله هوب فك الشنطه ياس.
والله خبر غريب، واتمنى من جد اعرف هو ليش حبس اخوه داخل هذه الشنطه، لان الموضوع ما خلاني انام 3 ايام من كثر ما قاعد افكر. يعطيكم الصحة والعافية يا جماعة الخير على مشاهدة الحلقة هذه من الأخبار. تقول لنا بالكومنتات إيش أغرب خبر كان موجود معانا في حلقة اليوم، ولو كان عندك خبر غريب ودك إننا ننقله في الحلقة الجاية من هذه السلسلة، ارسله على الإيميل اللي طالع لك بالشاشة علشان إن شاء الله تشارك ويانا في البرنامج وتصير من المعدين. ما تدرون بكرة ممكن نفتح محطة أخبار من جد ونستثمر عاد فيها وقتها أنا وأنتم، خلاص نطلع فلوس. يعطيكم العافية على المشاهدة يا جماعة الخير، نشوفكم إن شاء الله على خير الفيديو الجاي. كان معكم عبد الله أو المذيع عبد الله، مع السلامة. كلنا الليك تبزع التوب حسدوا فيك نهار وليك جو اللي فليك شارع وبيت ظبط الكيف يا بتكلم بالجينز انا مش شايف غير اسمع ترين سامع وعارف ان احنا كينجز واللي متضايق دو جيت ان ماي لين يا